انتقد مواطنون في بغداد هدم نصب الطيار العراقي الشهيد عبد الله الرعيبي الذي بقي شاهدا على واحدة من أروع قصص البطولة إبان العدوان الإيراني على العراق. وأزالت السلطات النصب الذي كان يتوسط ساحة الفتح في بغداد في خطوة أثارت سخط الخبراء الذين أكدوا أن إيران لم تعمل بالمثل بإزالة شواهد الحرب بين البلدين. تفاصيل أوفى في سياق هذا التقرير. هذا السائل هو حل محل نصب الطيار عبد الله العيبي الذي كان شاخصا هنا في ساحة الفتح وسط بغداد بجوار المسرح الوطني فوق حطام طائرة إيرانية. طيار لا يعلم الكثيرون قصة نصبه. كان نصبا تذكاريا يخلد صورة من ملاحم الحرب العراقية الإيرانية. احنا نعرف انه هذا بزمن الحرب العراقية الإيرانية انه هذا الطيار فجر نفسه بحر الطيارات يعني الموجودة. هذا نعرفه كعراقيين بس عجبه اختفى وين ما اعرف خلوا هذا التمثال بمكانه شنو السبب ما اعرف يعني. إنه طيار عبد الله العيبي أسطورة الطيارين العراقيين وماضيهم. في الساعة 4 فجرا نادت عليه القيادة في قاعدة كركوك الجوية: ملازم عبد الله، هناك طائرات إيرانية تتجه إلى بغداد. فسارع ليمتطي صهوة خلوده برفقة زميله خالد ملازم طيار أيضا ليركبا الميغ 21 متجهين بها نحو المقاتلات الإيرانية نوع فانتوم. لكن ظلت طائرة إيرانية واحدة تتجه نحو هدفها في إحدى المدن العراقية ليلاحقها العيبي مطلقا عليها جميع ما تبقى من عتاده، ولكن الظروف شاءت ألا تسقط. فقام عبد الله العيبي بتوديع زميله الطيار الآخر وقال: نحن لها يا خالد، وأطفأ جهاز الإرسال لينقض على الطائرة الإيرانية من فوق، منهيا حلقة من حلقات الحرب الطاحنة. أنا لا أعتقد أن كل النصب التي تقام في العراق هي تمثل حقبة زمنية، ولكن تمثل مواقف لكل شخص مكانته. نحن أزلنا آثار الحرب محبة بالجيران، ولكن الجيران لم يزيلوا التماثيل والنصب التي قيمت من أجل الحرب العراقية الإيرانية. يجب هنالك أن يكون مراعاة للمشاعر متبادلة. ما كان أكثر إيلاما في القصة بأن أهل العيبي لم يحظوا بجثمانه الذي فقد حينها، فكلما حصلوا عليه خذته التي وضعت في متحف نصب الشهيد في بغداد.